السلام عليكم الشيرات، مرحبا بكم في قناتكم مطبخ الهام الوهرانيه. ان شاء الله هاد la vidéo تلقاكم كاع في صحة جيدة. اليوم الشيرات خرجت وخرجتكم معايا، ديت خواتاتي معايا دورو تضربوا طله وتشوفوا. هنا راني في Glamour. Glamour هذا المحل جاي في troisième périphérique مقابل en face المحكمة العسكرية كما وريت لكم. عنده تحت شوفوا كما راكم تشوفوا les produits cosmétiques، عنده les promotions، عنده هنا كما راكم تشوفوا تاني هادو les brosses، كاع الصوالح تاع ال cosmétique تاع الشعر تاع المهم عنده كلش، زعما normalement كاين كلش. اخرجت ضربت طله وقلت نصور لخواتاتي تكون عندهم une idée. هنا راهم حاطين صوالح تاع العيد، تحضيرات عيد الاضحى ان شاء الله يدخل علينا بالصحة والهنا. هيا كما راكم تشوفوا ها مالي هادو الشوايات électriques، كاع كلش كاع الصوالح، كاع كل ما يخص العيد الاضحى. وهنا هما اللي شوفوا les brosses، le choix عندهم، زعما le choix علامة تخيري à l'aise. المهم هذه هي كما راكم تشوفوا هنا les brosses، هنا ال côté، هنا الجهة تاع صورت لكم غير شوية شوية، راكم عارفين الشيرات الغاشي ونخاف نقضب الوجوه تاع الناس، راكم عارفين. هنا الجهة تاع ال maquillage ال cosmétique، هادو les brosses تاع الصغار تاع الكبار تاع كاين بزاف le choix على كيما نقول لك على كل نوع، واللي عندهم les prix raisonnables، des prix في متناول الجميع، زعما ماشي شرط، ها كل واحد على حساب طاقته وكل واحد على حساب، ماشي كاع الناس تشري هذاك المكياج الماركة وكاع. يا اختي كل بيضة تولد كل كيما يقولوا كل دجاجه تولد بيضة على قدها، تاني غير بالمكياج هذا وحده تديره وتخرج شابه وكاع على هلا. مكياج شباب عندهم كيما راكم تشوفوا. وك زعما انا خاطيني المكياج بزاف بزاف، بصح بنتي على حساب ما شافته عجبها قالت لي شباب. هذه هي الشيرات، قلت نصور لكم هكا تدو نظره. هذه Glamour تاع المارافال troisième périph مقابل المحكمة العسكرية. هذه هي. ودروك هنا طلعت لل premier étage. Premier étage تاني دايرين جهة تاع القش، كيما هنا راهم les foulards. سييت هكا نقضب لكم les prix شوية وانتوما زومو، بانت لكم كاش حاجة هكا زومو وتشو يبان لكم ال prix. هنا كيما هادو les foulards. ايوا كاين جهة تاني تاع حاشاكم اعزكم الله الشناقل وكاع شابين les Crocs وكاع. هذاك الفيديو من جيت للدار ما راح لي. وهنا بيجامات شابين شابين بزاف، بيجامات جايين style des ensembles هكا يتلبسوا في الدار، حاجة شابه. ايا و côté اللي من غادي تاع وهادو شوفوا على زعما فيهم بالك التصوير ماش عطيهم حقهم، بصح كي توشيتهم qualité تاع ال tissu شابه بزاف، زعما la bonne qualité تاع ال coton. هاي هادو هما. وكاين جهة تاع الملابس الداخلية les dessous، راكم عارفين الشيرات ما نجمتش راكم تعرفوا راكم فاهمين الشيرات ما نجمتش نصورها، بصح شواله على حسب ما شفت عندهم le choix بزاف. هادو les robes تاني شابين، les robes حاطين les robes شابين بزاف، كيما راه جاي العيد اللي تخرج ولا اللي راكم عارفين الشيرات في الدار تاع الحوانه عند عجوزتها ولا تبغي تلبس ولا كاع n'importe، كاع نبغوا نفرحوا رواحنا ونبغوا نلبسوا حاجة جديدة. هذه هي. هنا تاني هادو les Miami هكا تاع الشيرات صغارات، les sorties de bain، سرابيت، زعما كاين le choix. ها هما اللي هنا هادو les sorties de bain السرابيت، كاين le choix من كيما نقولوا من الغاليين، كيما نقولوا حاجة شابه تاع راكم عارفين شيرات الدراهم ما يغلطوش، ولا تاني هكا les promotions تاني تاع كل يوم، حاجة اللي زعما في متناول الجميع. هذه هي. سيت نصور لكم كاع شوية شوية. ايوا تاع قلت لكم هادو هما السرابيت الصغار تاع الوجه، الكبار تاع الدوش. هادو des bonnets هكا تاع serviettes هكا كي تخرجي من الدوش ديريهم. هذه هي. وقلت لكم les sorties de bain تاني شابين بزاف شابين. والجهة تاع الملابس الداخلية زعما على حسب ما شفت حاجة شابه بزاف. حاجة شابه وال prix raisonnable. غير شوالا لا غالب ما صورت لكم غير هنا هادو السل تاع الصغار، les boxers التقاشير تاع الصغار اعزكم الله. بصح تاع النساء ما نجمتش نصور، بصح شواله الا تروحوا تصيبوا حاجة شابه ما شاء الله. هنا هادو les pochettes les تزاديم. ها اختي الاحمر قال لك الاحمر يجيب الدراهم، ما نعرض سيو ما خسرتو والو. سيو شرط صدام احمر وشوفوا. المهم هادو les valises تاني كاين عندهم le choix زعما ما شاء الله. même كاين cabine d'essayage، الشيرات تما تاني واحد الشيرات دايرينهم عاقلات ما شاء الله. روحوا الشيرات ضربوا طله وشوفوا. ايوا من تما كي خرجنا déjà كانت 8 هكا، رحنا لل boulevard des Lions. هنا رانا في ال boulevard des Lions، دخلنا نتعشاو. هذا restaurant pizzeria Le 5 جاي في ال boulevard des Lions، نيشان في ال boulevard des Lions، غير شوية فوق la crèmerie بركة. بلاصة شابه، بلاصة نقية، زعما عجبتنا، بلاصة مليحة منظمة. هذه هي الشيرات، الواحد يخرج يبدل شوية، الواحد ي défouler شوية، ما يقعدش غير دار الدار. نهار اللي تكون l'occasion بنادم يخرج شوية يبدل. هذه هي بنتي ضايقت، قالت لي ماما نخرجوا، هي قلت لها رواحي. هنا راهي تصور لكم في المنيو، عندهم كلش، عندهم les entrées، les salades، les pâtes، الحوت، كاع المنيو تاع ال mexicain. ها راهم هنا les sandwichs، les tacos و les pizzas. هذه هي عندهم les plats، عندهم les plats. ها صورت لكم كاع المنيو، خاطش خطره اللي فاتت في الفيديو اللي فات كاين اللي demandاو على les prix وعلى هيا قلت لها صوري لهم كيما هكا المنيو، هيا وهما يشوفوا اللي تبغي تكون intéressée كاش بلاصة ولا وتبغي تشوف les prix تاعها. ها هو هذه هي كيما هكا. حنا demandينا، انا commandيت بيتزا Le 5، فيها هي بيتزا Le 5 زعما مسمينها على ال pizzeria ال restaurant تاعهم. فيها كاع، فيها ال viande hachée، ال poulet، ال fromage، يخدموا بالفرماج شباب شوية، les prix شوية زيادة. هذه هي الشيرات كي تكون حاجة بلاصة اللي يخدموا بالفرماج مليح وبال la qualité تاع les produits، c'est normal ال prix يجي زايد شوية. هذه هي كيما هكا. انا المهم الشيرات هذه ما publicité ما والو، غير كي نبغي نخرج هكا نبغي نشارك خواتاتي ونوري لهم. سبحان الله اللي يبغي، سبحان الله كاين اللي يكون الصيف راه جاي يبغي يجي لوهران يشوف. هذه هي البيتزا اللي commandيتها، بيتزا Le 5. هذوك les bordures دايرينهم معمرين فرماج. هذه هي هكا، ولا لا تبان كيما هكا صغيرة، بصح والله ما نجمت نكملها الشيرات، جاية onctueuse معمره les ingrédients دايرين بزاف. وهذا طبق هذا mexicain burrito ولا ها والله ما حسيت كيما هكا نظن. هذا commandيته بنتي. هذه هي خواتاتي، اتعشينا وضربنا دورة، درنا شوية. هي الاولى تمشينا، ما نكذبش عليكم تمشينا غاية انا وبنتي، بصح خافت الشيرات راكم عارفين تجبد ال portable وكاع. انا بروحي قلت لها ما تصوريش. عادك هنا من جينا رايحين للدار، هيا قلت لها صوري للشيرات يشوفوا ال boulevard des Lions، زعما ما شاء الله والله لا واحد التحويسه فيه، زعما تحسبي كاع ركبتي في الطيارة ورحتي لكاش بلاد، زعما ما شاء الله بلادنا شابه الشيرات. المهم هذه هي، نتمنى تكونوا شوية قلعتوا الضيقه معايا الشيرات. نتلاقاو ان شاء الله مع فيديو قادم. ما تنساونيش الاشتراك، ال like، commentaire شباب كيفكم. هذه هي الشيرات، partagez القناة مع احبابكم، مع اخواتاتكم، مع غاشيكم. هذه هي الشيرات ودروك هذه هي. شوفوا زعما ما كاش الغاشي اليوم، الخرجه هذه كي خرجنا parce que الصغار راهم في الاختبارات وكاع. هذه هي، بصح دروك مين ان شاء الله يكملوا الاختبارات هاي هذيك هي الناس تولي تخرج وتخرج وليداتها وكاع. هيا ان شاء الله ربي يحفظكم، نتلاقاو في الفيديو القادم، مع السلامة.